هذا اللي صار مع زوز مراهقين أعمارهم متجاوزتش 18 سنة قدام مدارس إعدادية ومعاهد. شنو حكاية الزوز شباب هذم؟ كيفاش باش تتحول الحادثة من خلاف لجريمة قتل كانوا ضحيتها؟ بنزرت، وتحديداً أم هاني تابعة لمعتمدية منزل بورقيبة. لهنا يعيش عمر مع عائلته. عمر حداد 17 سنة، تلميذ تكوين مهني في بنزرت. عمر قرأ حدو البروميراني، ما حبش يكمل قرايته، قال لي ماما نحب ندخل تكوين. شنو قلت له التكوين اللي تحبه؟ قال لي نحب نقرا حجامه. قلت له باهي اوكي. كمل عام البروميراني، وعام ناول العام اللي فات دخل في الواحد تكوين متاع صنعة متاع الحجامه. ياسر قريب لي، ياسر ياسر ياسر. ماما خذيلي، ماما شريلي، ماما هاني ماشي، ماما هكا، ماما راني باش نقرا، ماما كل شيء كل شيء، ما كل شيء ما. بالحق يقولوا طفل ولد امه، صحيحه بالحق طفل ولد امه، كل شيء ما كل شيء. 25 ماي 2023 مع 7:30 متاع الصباح خرج عمر من دارهم باش يتقابل مع صاحبه. يمشيوا المنزل بورقيبة، ومن غادي ياخذ عمر الكار البنزرت باش يمشي يقرأ. لكن قبل ما يوصل للمحطة في الثنية، صاحبه عزيز كيما باش نسميوه طلب من عمر باش يمشي معاه قدام المدرسة الإعدادية ابن شرف باش ياخذ لقريبه بيه. من بعد يوصل عمر للمحطة ويرجع يقرأ. خالتي نخلو بيه في الكلية، شمتني ومن بعد نتعدى معاك للمحطة ونمشي نقرأ على روحي من بعدين. اي اوكي باهي. هويا صح. لبس حوايجه، وفطر، عملت له كسكروت، وصل للباب قلت له عمر عايش ولدي بارد عليك، البس الفيست نتاعك. قال لي باهي ماما، تو نهزها نحطها في الكرتابله نتاعي، وبعد كي تبرد شويه تو نلبسها. وبعد قال لي ماما راهو اليوم راس الشهر باش نخلص الواحد. قلت له باهي بابا مكا هز فلوسك هذيك، هز فلوسه وهز مصروفه، وقصد ربي يمشي يعمل قهوه مع الاولاد، بعد يمشي يقرا في بنزرت خاطره. وهذاك اللي صار. مع 8:30 تقريبا وصلوا زوز أولاد قدام المدرسة الإعدادية ابن شرف. دخل عزيز للإدارة وقعد عمر قدام الباب يستنى فيه. لكن 15 دقيقة من بعد باش تصير حادثة لعمر وتتحول الفاجعة. في الوقت اللي كان يستنى في صاحبه زوز أولاد أعمارهم 16 و17 سنة، واحد منهم تلميذ في المدرسة نفسها. أول ما يشوفوا عمر من بعيد يمشيوا له، يقفوا بحذاه. أم عمر في الوقت هذا كانت بالصدفة في المستشفى الجهوي بمنزل بورقيبة. ونهارتها باش نمشي نحي الدم لأمي باش تعمل عملية على كلاويها، باش نمشي نحي الدم. خديت الأوراق باش نطلع نحي الدم لأمي الفوق. حسيت حاجة في قلبي وجعني، يمكن خاطر صباح ما فطرتش، ما نعرفش. حسيت وجيعة في قلبي غير عادية. هبطت خديت دبو زمان ورجعت نلقى الباب متاع الإرجانس متاع السبيطار معبي بالصغار، جماعة الحماية، الحاكم، وحدة التدخل، هكا السبيطار. بقيت نخزر، قلت يا ربي شنو ثم، يا ربي إن شاء الله خير. ما فهمتش الحكاية، حاولت تقرب لكن خوفها زاد كيف لقات الأولاد الكل وعمر ماهوش موجود معاهم. قلت والله ماني مشيت، لفت هكا نلقى صحاب ولدي. قلت له ايش تعمل انتي لهنا؟ قال لي لا تطاحت شيء وهبط راسه. نسأل في متاع الحماية، قلت له شنو ثم يا بابا؟ قال لي لا مدام ما ثم شيء. وتلفت هكا قدمت القدام نلقى صحاب ولدي يتباكوا وسبيطار داخل بعضه. ومن بعد قدمت القدام زعما باش نخرج من باب الارجانس من تالي، ومن بعد قلت لي والله ما ندخل الداخل نشوف شنو ثم، ربك سبحانه يهز فيا لولدي. دخلت الداخل نلقى صاحبه لانتي مدايا. قلت له عبد الرحمن ايش تعمل لهنا؟ قال لي لا حد شيء، هبط راسه بقى يبكي. قلت له عمر كلكم لهنا، كان عمر ماهوش لنا،
قولوا لي شبيه وانتي، قولوا لي شبيه. قال لي لا تطعمي بيه شاي، مش عمر يقرا. قلت لهم لا، انتوما الكل هنا كان ولدي موش لهنا. اضرب في الباب، قلت لهم حلوا الباب، ولدي راهو الداخل. حل عليا طبيب قال لي مدام حالة خطيرة، مدام ممنوع عليك تدخلي. طفل الباب ورايا يسمع فيه يعمل راي امه. مدام قالت لي انت مؤمنة بالله، انت معترضة حكم ربي؟ قلت له لا، انا الاعتراض في حكم الله. دخلت الداخل نلقى حوايج ولدي في القاعة كلهم دم. قال لي مدام ادخل شوف ولدك. قلت لا خليه ولدي من الداخل يعيط يما راني لاباس، خليه يعيط ما راني لاباس وكها ومن غير ما ندخل له نشوفه. قال لي لا يا مدام راهو الضربة خطيرة وراه وصلت للمخ ووصلت حتى لهنا، هذايا مكسر وذني مكسر، ضربة خطيرة برشا. دخلت كهو حطي بروحي ثميكا وليت نسيح. قلت له علاش، شنو هو الحاجة اللي نعملها لك باش توصل تضرب هكاك، شنو هو؟ دخلت لولدي نلقى هذيا مبونية، هذيا زرقاء، نلقى كتفه مضروب وجاب الطبعة. عمر اللي تم نقله للسبيطار لحبيب بوغاتفا بنزرت، وين قعد 3 أيام في غيبوبة، بعدها باش يفارق الحياة نتيجة ضربة قاتلة بآلة حادة على مستوى الرأس. من وقت حياتي حبست، لا نرقد كيما العباد، لا نحكي كيما العباد، من وقت حياتي حبست. معناها نوارة 17 سنة نكبرها في العمر هذاك، يعلم بيا ربي كيفاش كبرته في لحظة يمشي. وين؟ قدام معهد. لكن مهما كانت أسباب الخلاف هذا، العائلة والأصحاب خسروا عمر اللي حتى شيء ما ينجم يعوضه لهم. أنا نعمل عملية لدارهم وكيف كيف دبوا زقاز تو نعرفها باش نجيب. ربي يخلها حق. أنا أسباب الخلاف تو ولدي ما نعرفوش بالضبط علاش مات. كل حد شنو يقول لك، واحد يقول عاد قبل البنارين، واحد يقول لك ما فهم حد شيء، كل تسأل وما يعطيكش الصحيح. أنا توا ولدي ما نعرفوش علاش مات بالضبط، يعني الحقيقة ماهيش موجود. نتعدي بالكهرباء نخدم فميك نلقى زوز غشاش قدام الليسي شادين واحد بالبوني، نحبس الكهرباء انا بيدي واحد ما نقدرش شنو صار عليا، خاطر حبست الكهرباء وهبطت بالبوني وبالحجر وبالمشتعل ورا من تجي وين تجي. عنف في الوسط المدرسي ماهوش باش يتوقف وباش يخلي شاب آخر ما تجاوزش عمره 18 سنة يتعرض الحادثة قدام المعهد اللي يقرأ فيه في أول نهار من العودة المدرسية. معتز بالله بن مبارك من مواليد 2006، تلميذ سنة ثالثة ثانوي إعلامية. معتز كان سابق عمره معناتها في كاركتير وفي الكومبورتمون تاعو، ما شاء الله عليه. كان فيفون، كان ديناميك، كان انتوزياست، كان انسان يحب الحياه وفري سونس دو مو. معتز كان فرحان برشا برجوع القرايه، كان يستنى في الباك، ووعد امه انه باش يبدا يحضر له من السنه. Sure, I'm Montez. I'm 17 years old, and I grew up in Benares, and I'm studying in Tahsil right now. نهار السبت ولا حد عداهم معتز مع أم وأبوه وأخوه. ما كانش ولدي معتز كان صاحبي، كان ولدي بيان ايفيدامون، مي كان صاحبي، كنت ديما أنا وياه، كان قطعة مني معناتها. هذه بعض الصور ليه نهارتها صورهم بو معتز لولده، وما كانش يعرف إنها باش تكون آخر صور ليه. بعد روحنا الصباح كيف قمنا مشينا معناتها فطرنا فطور الصباح، روحنا نص نهار قعد يفدلك على مماته بصفة غريبة. مشيت للستاد قال لي بابا خلينا نمشي معاك كالعادة، قلت له لا معتز برا امشي حضر بصفة غدوة معناتها الرونتري، حضر دبشك وركح امورك. حسيته كي اللي تنبز، من بعد قعدت انا وياه في الستاد، قعدت انا وياه كونتاكت بالتليفون معناتها نبعث له في التصاور، ويقول لي بابا وي هاني قاعد نتفرج على اليوتيوب في الماتش معناتها. هذاك اخر كونتاكت كان مع معتز. مقرين الاثنين 16 سبتمبر 2024.
8 متاع الصباح خرج معتز مع أمه ووصلته قدام الليسي. كان فرحان بأول نهار قراية ويعيط لأصحابه. يا ماما هاكم صحابي زمر عليهم زمر. دخل يقرأ ومع نص نهار خرج بما إنه عنده ساعة ما يقراهاش. قعدت قدام الليسي مع أصحابه، لكن نص ساعة من بعد تقريباً زوز أولاد متعدين قدام الليسي في الوقت اللي كانت التلميذة واقفة مشاولها وحاولوا يقلقوها. شاف معتز الموقف، خلى أصحابه ومشي لهم يجري، لكن ثواني قليلة والخلاف تحول. بعدها يوصل الأمن والحماية المدنية اللي باش تأكد إنه معتز فارق الحياة نتيجة ضربة قاتلة تعرض لها. كلمتني أمه معناتها مسكينة تبكي، قالت لي راهو معتز في سيارة الإسعاف تاع الحماية وراهو ما خلاونيش نقرب لها. قلت لها علاش، شنو فما حادث نتاع مرور اكسيدون طاح؟ قالت لي حسن راني ما نعرفش، راهو ما خلاونيش نقرب للامبولانس. هديتها قلت لها باهي حاول نعطي له ماكسيموم باش تعطيني واحد من اعوان الحمايه خلينا نفهم شنو الحكايه. عاود طلبتها يمكن دقيقه ولا دقيقتين بعد عديت لي معناتها عاون الحمايه بكل حرقه مسكينه تعملوا انا راني امه او بوه فسر له شنو الحكايه. عدي لي قلت له خويا شنو لاباس معتز؟ قال لي راهو معتز في عركه مضروب. قلت له علاش ما هزيتوهش معناتها علاش ما اسرعتوش باش تسعفوه؟ قال لي هنا نثبتوا. صدقني وقتك علقت بعد الكلام هذاك عرفت اللي معتز توفى ولد 18 سنة قدام المعهد في أول نهار من رجوعه للقراية. توفى معتز اللي كان حلمه لعائلته. كان حلمه معتز، كان حلم. كان من غاديك مشيت للمارك حتى لين جابوا معتز راقد ما كان عنده حتى جرح، كانت عنده كدمة في راسه لهنا، هذاك اللي لاحظته أنا. أما ما عنده حتى بليسور أبارونت في بدنه معناتها. الأبحاث في القضية هذه مازالت متواصلة لليوم مع الزوز متهمين للكشف عن أسباب الحادثة وملابساتها، لكن شهود عيان يأكدوا أنه معتز حاول يدافع على تلميذة تقرأ معاه بعد ما شافها تتعرض للمضايقات من زوز أولاد هذم. اللي عرفته معناتها اللي صارت مناوشة ما بين وبين زوز أولاد ما همش يقراوا في الليسي، لكن مهما تكون معناتها المناوشة هذه ومهما تكون معناتها تفاصيلها ما هوش سبب باش يموت طفل نهار العودة المدرسية. يا اوكين غيزون. حلمت في معتز، حبيته ينجح، حبيته يكون حاجة محليها، لكن ربي ما حبش. عنف تختلف أسبابه لكن نتائجه أفظع في كل مرة. في شهر ونص برك من 16 سبتمبر ل 5 نوفمبر 2024 سجلت المدارس والمعاهد في تونس 6 حالات عنف مختلفة. حادثة وفاة معتز اللي بدأ بها العام الدراسي، اعتداء جماعي بالعنف على تلميذ من قبل تلامذة مدرسة أخرى تسبب في دخوله للإنعاش، محاولة انتحار تلميذة في ساحة المدرسة بعد ما شربت دواء الفار، اعتداء تلميذ سنة 6 ابتدائي على زميله بآلة حادة من نفس السن، اعتداء ولي على أستاذ بآلة حادة، ترويج تلميذة سنة 8 أساسي للمخدرات في مدرسة إعدادية، واعتداء بآلة حادة على معلمة بسبب إسنادها عدد 2/20 للتلميذ في تقييم. في 2023 تم تسجيل 24,000 حالة عنف في المعاهد.